السلام عليكم المشاهدين. ما مشيت جام كلشي مليح، مبروك عيدكم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله صح الدرهنا. هقنا راقع قبض غاوم قربي تقول مواد ديال فيديو تو غايش نشغل خاو ندير خميدي تو غير هيك هقا خويا دان الساعه خفن عذر خفن قرب خفن مره قاكي غاس نتا نجاح ذر خج هقا الخو واش اسمكي خمو خفن مليح همو الخو انسري الخوانان راكم تعقبخ هاكا عقبك تغاوم هاكا سريج ختم الكوانان مليح مره خاصنا يربط خمين مره الخو غنكري الشبكه هادو دوهن صافي هاكا الخو ديال دمان الكسرون هذا يسقخ هذا اللي انك كوامانات تاع شويه هنا ومرخ نمشي صنغاك بسم الله قرخوم نمشي صغاك تعاودي الكريش بقيت سختي دي السخويتو يزا الصفات يعدريتي السخوات غادا خير خنجي تعاود خشويته من مره قصتي على خت الكوامان غنجا خشويته من مره مريقتي الشا تكون شاقة الصفر ولكن ماشي لابد تعاود هاسي الصفر خد سياق على خد هاسي كخيران في الخج تنجحت تسخن مرة للمكمل ويسجنيو وهنا تكخومان راكم تعقبخ صافي بقات الصفا على خير غابره مره خصك خمو باش تسكر الخج تمجحت غتزور الصفا بقات خوتك خكومان غادي نهنيها مزيان في الميل هاكا بقات الصفا اللي طيبت ولو باش نقسمو نخلي الخج غنفقخ مع الجنج نمو هاكا ماشي دوالة نقي خاصها نجح غتكسس مره ينادني قد كراستي الوادان كيخدموا الينات كريشت خاصك شويه من الخج خاص ديك مره ينادني فوالا وتخمو شويه ديال الخج بقيه اللي هاقل استثان شويه الكمان بروز بغا استثان دواك تخدم عندك خفاني تتصفر بقيه اللي الخام وما خاش اسمها تخمو مره لازم تخمو جديف غا جديف مو مو خنصاص خدايا مو نقسخ مو خاصنا نتقسم لي زيران نخدم مزيانون نيخ باش تعجبني شويه تجيني مقنن وتجيني مزيانون المو صافي ماش دابا نخلط خيك الكريشت هاكا كريشت مني صافي سختي الزينات
زكوالا ني تمجحت ني قدر غسانا نغني نتمجحت نداخل ني مزوره ني كي غسانا نغني نتمجحت يكشوت مو من الحمال هكا تدور الصفا يصبر في واحد المينات نيس شقع اكساس هاكا باش تورام فقتش مرات خونا تقسخ بون صافي نوالي تامو نسكر شويه تامو ترققت ضروري نسعود شويه تامو نسقخ شويتينات نبقى مش تمام صافي خد فاق خدا مزيان فوالا صافي تقص عاوتاني انا متنغنيه مو هذا كمل قصه ونتعقبخ هكذا كريشتني نقدر نمشي الفوق الصفا رخج تمجحت للروح اللي خيا داخله شويه الروح اللي خيا شهقت فوق الصفا نارا ما تقشعم تمو مره المهم بقى يكساس مره لينا هنا في واحد نيس شادي الشيء خو اتقسخ مو صافي خد تقسخ شويه تا مزيان مو التحريجي خلط قاع كي يطوف باش تورم نشقى وحدي وها وهذا حدا يعاون كلشي شغلينو ديك وحدي هي تعاون حد ايوا الحمد لله على كل حال كل جمع نسيوش سيدي ربي اللهم ذي حمدي سيدي ربي ويتقنيض من دنا اسماء بيوتي نستشرت سيدي ربي وكسيت الجمير مورو وكسيت الجمير من ادم مرضي نحد يتعدى بكنيو قد تشرخيخ في الناس سيدي ربي قيعتقيت ان شاء الله مره ومن سيدنا محمد اللي ما يتجاشن العذاب اللي ما غايجي حد يتعدى به ان شاء الله سيدي ربي خاص يعفو ان شاء الله سيدي ربي خاص يتسير قول سنه العواشة قول سنه القرانون سيدي ربي ان شاء الله غادي نصارحق ماني ما يتجا الحمد لله سيدي ربي يخلق حدا تيضيع سيدي ربي مره نعيس خاص خصنا انت سيدي ربي قول نخوها سيدي ربي كاع رزقنا وتجيبو درعاب سيدي ربي كتيشن وتجيبو درعاب سيدي ربي كتكسن وتجيبو درعاب لا ما ديت تشرخ سيدي ربي الحمد لله خويا كمل خمو راكم دعكم هكا تعرف المشاهدين ماني تكيخ عما خت ومان ومن بعد كي غسمو سنقض ختمو مره باش تفغن اذا من ندايا تيفك كلشي اخو اقاش تختارات بات وخا تسخمو غادي في بانيو تقصوصي خدايس غتقصص خمو تكخي بانيوتين تكمل قعدت عما سويمان
هاك تقصص خنت تفرغ سويمان نقصهم مرة خلنا دكريك تكريشت في ريحة الكمرخ ان شاء الله. صافي سخمار شاد عقبخ نقف على نمشي سكير نقف مرة قسخت كيخ تبقى ما ندرخت جرنتات نقف كي زعما ندرختش صافي ثاني دابا كيف نرجع تحقاش تصفى الدافا اللي زوينه ما يسويش حاجه نيش الشنير ونبقى نطبخها كي تصفى كتعاود خاسرين ليه المغلي نقد هاو غسل السفيرين مزيان باقا مش تطبخ فوق الصفا باقا مش تطبخ يمكن الكاميرا جات كايا جات وسخه يمكن عاد تفضخ باقا مش تطبخ باش مرات الصفا ها صافي رخات سرير صافي واش تعاود خبز ريال النغني باقا ناخذ كريشة النيت تاروث النيت وذا النيت كلشي خليط خداني دا ناخذ صافي ديك خدم هذيك شويه تقوم انا التفاخه ومدمرخ صافي ناخذ كريشة النيت ديك خدا كلشي قدر خويا خلط كريشة النيت وذا التاروث كلشي قدام هذيك خدت تاع شويه كمان مشات باسكو سخانه منيح نيت غير خدم صافي تاقي كي خدت التفاح حد التفاح هو مني وها شاد حتى السخسيخ التسرير هكا ثكريش النير خوها قد استفاد مره كفوني هكا كفوني كثيثيل نخو صافي اتصفي قد خو تصفي شادي فيني لي فان البلاستيك لا تصفي خدا لي التيشيرت بسم الله هذا سريع شفتي هذا ناري هنا صافي خد عرق ضروري تصفي تسيح شويه الماء مزيان واخا يمنع من الحمل يزيد تسيح الماء خصها مره يعرف مليح فوالا صافي غتودو ما تكخدو نبقى ناخذ مامي تاني خزشت لي الزيتون على حساب مزيان كاس نزجت الزيتون اذا يسكي خص الكاس العلبه خو هذيك خدينا مليح فوالا شويه باقي كريشت ناخذ عرق شويه خذ يسكي خذ بسط نقاد باش تبسطي سكير سخت شويه وتجيبو الطون مقران تجيبو الطون مزيان نقاد توسيت خلني عاد سكرتو معتيش نقص بعض المعدنوس تو غايب الفر شويه بسم الله نبقى ناخذ الكخينات نسكرتو معتيش اثنين توماتيش مقرانين يبدا قسخ مزيانين قسخت ندا مزيان وجبوده مقران
باش هذه فسيك تكريشتني وصافي. خص بالعخ تعرق شويه مليح يسغا كخرعتو سكخمان صافي. نبقى تعرق ماميطني بسم الله. اسكر شويه نتمجح على حسب الذوق. اسكر رحتو غيخلط قدا يسال الخرقوم الكمون سكنجبير يخلط على حسب الذوق عاوتاني على حسب شحال من مقادير. اذا نتانش مثلا كي خرنجش تا مزيان زويزين اذا كي خايرين تغلين كل جنش حسيت عجبني نرعطو. اسكر شويه من راس الحانوت تعجبها اذا يس شي حاجه دروست شويه نقص وايو صغن شويه نرعامه مزيان تغنجاش مزيان تجبيه الطاس نحطوها نرعامه. اسكر شويه نتي الشاف يزغن بود الشاف اللي يحاين صافي. تخلط مليح. اسكر شويه مومان باقا ما مشتوره. مسكر شويه مومان مسكر روس نتمسي نخص بالعخ اخذ داك بن ومان دي خمنا ما يخز داك بن نقل قيمه النهايه هاك بنت خاص المهم مسكر روش نتمسي واش تفيتتم اقطعهم تدني غاسكريش تغنجيش نتو معتيش ني عيشه نقدوح ليستيك خديو قاسك خرج الكنور يتيبا وها هاسك خشي تفرفتش نقد يفرفتني قدي يكولور واحد مسك شويه الكولور لحقاش غايبه التحميره ملي كيخرج التحميره صافي الخوخ بالعخ هاتو هذاك خمني غيش تساعد ملي غيجي غاسلي السيدروز شاخنا السخسير. هكذا كريشت ليه هو قامش توسع سيت تبارك الله تصبحت طاس مع السل خاطي دعماخ بسم الله. مني خاوم تعجب كريشتا قادو تصبح الطاس جربوا كما مشى سكير قادو تصبح الطاس مرات عجباهم كما يجيم كما يابوني كما يدير اشتراك ديال القناه صافي. خاصك شويه من الزيتون يقسم بجنه يصبح الطاس ديال كريشت الزيتون مو يسردات يود مني خاون تعجبي ان شاء الله يورخو او مدمرخ مانيتو غير هيخ وما يعطاه ودقيق فيديوهات وهاقا ماني رهيخه المشاهدين تغاب الدرخ كوزينه سني عطاه هاقا بقى كوزينه جديد هاقد عمشي انا كيخدم ماشي نو صبون كيخدي ما كريبولات نيس حمان ماكله الماشينه اللي مدي تكوخ البانيني الماشينه القهوه اللوغاز فيها قطير خدي الحوايجين ينفع نغالو غاز صبر نقشع كيخدي بجنه هكذا سبات كيخدي سبات الصباح الطاس تعجبها سباتها هكذا بوركي حميد غاخو خيوا ما نمو علشان الحوايج تجيب الخمو السياخ مار يمو السياخ زي سماميطه زي السياخ كلشي يمو لافابو الناس كلشي تعرف خمو تغنشي خواتي تجبديه تعرف بنيده ما وقت صبح الطاس تسبات جا يسعر حوض
واني تا قيت التفامان غادي طافح دمو التقدمو يصفو غمان ومن بعد ما رخصت بالعلمان اسك خمو صافي قاعد عجبني منايا داك خي كوزينايا الطاس نقاد قاش عارك كيوم كوزيناينو مرات عجباهم كما يتجيم كما يتابوني الاشتراك ديال القناه قاكي خواني تا اخا ما قيس الصباح يعجبني الطاس المهم تصبت شقه صغيره 1600 لا بابويا 1600 لوغازان 300 المهم الحوايج اللي نيتو غنتغاري ماشي نوصب نتو غتغاري هادي الكراج خص كاع في خديده رقجاره تقماني ذات تخذا عطات تخذا غنجايين ذاني تعاود تخذا مور زيوف ميكات النبيره غالي بينيون المهم الحوايج النغني ناس وديت تخذا مشناو سباغيتي مشناو فلان يسرمانو قدوح المهم ذا زيت مازهاش نحاج تمانتو الباستيلي والنمزي سيري خرقشوع شعريه الصينيه المهم كلشي تخمر خدام ذاني تا عاود قاص تاع الشاقينه قد تخمر خدي يسر حوايج باستيلينو شن حاجه ديس وديت رقشوع جيت ثاني تا قذا بوطانو نقدح مفراد حاشاكم ذاني تا قذا حوايج رقشوع عينو تيخدم ذاك كلشي تكتيا تبارك الله قد تم قرانت من تو غايد الحوايج دي الكوزينه قايسيه يثمتو مشانا كلشي يولا يهنيكم حتى يوم نغني ان شاء الله مراد عجبهم الكوزينه المهم عرفت تخافي كما يجيهم ولا يهنيكم المشاهدين حتى يوم نغني ان شاء الله.